دقيقة 63 والبيت ديال دياز. اكرد هنا غيلعب كرة طويلة في اليمين اللاعب حكيمي قبل ما يشد اللاعب حكيمي الكرة. غتلاحظوا على ان لقينا هنا سكانا دياز فين واقف، لانه normalement دياز خصو يكون في اليمين وغادي يمشي في ديك المساحة اللي فيها اللي هي ال half space ورا الظهر ديال المدافع هنا باش يخلي واحد المساحة. لاحظوا غيسحب مع داك المدافع ديال تنزانيا باش يخلي ديك المساحة لمن دياز. قضية راه مخدومة. هنا حكيمي غيشد la balle كيتسنى دياز باش يبان. هنا غيدير واحد feinte كره للاعب هذا غيصيفطو. لاحظوا هنا حكيمي باقي ما عطاهش la balle. هنا دياز غادي يسكاني هاد المدافعين واقف لانه هو الفريسه ديالو. هنا حكيمي غادي يزيد ب la balle واحد شوية كما كتلاحظوا. هنا دياز ها هو هنا كيتسنى باش ياخذها. حكيمي مبغاش يعطيه هنا انه كيتسنى تيعطيه بالظهر. وهنا ايضا كيزيد يسكاني داك المدافع فين واقف انه غادي يتقداه. هنا غادي يطلق لي la passe. هنا ما غيطلق لي la passe، دياز غادي يهز عيني غيسكاني في كاين الكعبي فين واقف، وفي نفس الوقت غيسكاني داك المدافع عاوتاني. هنا ما غادي يشدها بالظهر، القوة ديال دياز هي كره كتعطيها ليه بالظهر. هنا بغا يلوح رجلو هذا المدافع ضاع، غيزيد بها دياز. كان ممكن يمرر ولكن هو اختار ال premier poteau. هذه راه كيديرها ديما مع ريال مدريد وكيسجل الهدف الاول ديال المنتخب الوطني المغربي. دياز هو فكاك لوحيله الاخوان، راه لا دينا كاس افريقيا الاخوان راه هاد السيد هذا غادي يساهم فيها بواحد 90%، لان الحل الفردي ديال ابراهيم دياز راه هو اللي كيسلكنا حاليا. باقي كنتظروا اللاعبين الاخرين يفيقوا، لان دياز دابا كنسميه هو فكاك لوحيل ديال المنتخب الوطني المغربي. وتحياتي الاخوان والسلام عليكم ورحمة الله.